السلام عليكم ورحمة الله. التوقعات المشتركة بين عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف وبترا بدر عالمة الفلك اللبنانية للنصف الثاني من عام 2026. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. عند تقاطع الرؤى الفلكية والتوقعات لعام 2026 تبرز قواسم مشتركة لافتة بين ما أعلنته خبيرة التوقعات ليلى عبد اللطيف وما طرحته عالمة الأرقام والتوقعات بترا بدر في إطلالاتها الإعلامية. على الرغم من اختلاف أدواتهما في الرؤية والحدث لدى ليلى عبد اللطيف والأرقام والتوقعات الروحانية لدى بترا بدر، فإنهما التقيتا عند خطوط عريضة ترسم ملامح النصف الثاني من عام 2026 وما بعدها على المستويات الاقتصادية والسياسية والبيئية. وإليكم أبرز التوقعات المشتركة بين ليلى عبد اللطيف وبترا بدر لنهاية عام 2026. في الملف المالي والاقتصادي العالمي، النكسة والصعود، كانت جبهة المال والاقتصاد هي الأكثر تطابقا في الرؤى بينهما، حيث ركزت التوقعات على تحولات جذرية في الثروات. نكسة الدولار الأمريكي، اتفقت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر على أن الاعتماد المطلق على الدولار الأمريكي سيمر بمرحلة حرجة جدا، وتوقعتا تراجعا ملحوظا في الفوائد وقوة العملة أمام أزمات خانقة تواجه الاقتصاد العربي. أما عن قفزة الذهب الجنونية، فقد نصحت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر بالابتعاد عن المضاربات السريعة والتحول نحو المعادن الثمينة كأمان أول، حيث توقعت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر قفزات تاريخية لأسعار الذهب، حيث تحدثت ليلى عبد اللطيف عن مستويات قياسية بعيدة، وتوقعت بترا بدر أرقاما تصاعدية قوية بعد تذبذبات مؤقتة، مع إشارة مشتركة إلى أن الفضة ستحقق مكاسب استثنائية ونسب أرباح تفوق الذهب في مراحل معينة. أما عن الهجمات السبرانية وفوضى المصارف، فقد التقت القراءتان عند ليلى عبد اللطيف وبترا بدر عند التحذير من الهجمات الإلكترونية الواسعة النطاق والتي تؤدي إلى ظلام رقمي مؤقت، مما يتسبب في شلل لبعض شبكات البنوك وأعطال مفاجئة في ماكينات الصراف الآلي ATM، مما يثير حالة من الإرباك والفوضى في بعض الدول. عن الملف اللبناني والسوري والمفاوضات والأدوار الإقليمية على الصعيد العربي، شكل الشأن الشامي محور مشترك في قراءة ليلى عبد اللطيف وبترا بدر في النصف الثاني من عام 2026، حيث اتفقت التوقعات بين ليلى عبد اللطيف وبترا بدر على أن الجبهة اللبنانية والجنوب تحديدا سيمران بمرحلة صعبة وتصعيدية في البداية، تليها ترتيبات تفاوضية سريعة ومفاجئة تقود إلى تغيرات في النمو الميداني وعودة الناس إلى أراضيهم على الشريط الحدودي دون الانزلاق إلى حرب أهلية شاملة. أما عن الدور القطري البارز، فقد أشارت التوقعات المشتركة بين ليلى عبد اللطيف وبترا بدر إلى صعود لافت للدبلوماسية القطرية كلاعب سياسي أساسي ومحوري في المنطقة، وتحديدا عبر بوابتي دمشق وبيروت لإيجاد صيغ استقرار وتسويات سياسية واقتصادية. عن الاقتصاد المصري والتحولات الهيكلية، فقد حظيت مصر بنظرة تفاؤلية مشتركة بين ليلى عبد اللطيف وبترا بدر، حيث اتفقت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر على أن الاقتصاد المصري سيسير نحو مشاريع واستثمارات ضخمة ومتنوعة تساعد البلاد على تخطي عقبات التضخم وأزمات النقد الأجنبي، ووصفت
كل منهما هذه الفترة بأنها مرحلة الرؤية المالية الجديدة وتحسين وضع الدخل. وأشارت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر في إشارة مشتركة إلى دور حيوي وكبير للأجهزة الأمنية والعسكرية المصرية في إحباط وتطويق عمل أمني خطير وحماية بعض المحافظات بنجاح. أما عن المناخ والجفاف والأزمات الطبيعية فقد حذرت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر كلتاهما من ظواهر مناخية قاسية تضرب مناطق متفرقة حول العالم في النصف الثاني من العام، تشمل موجات جفاف شديدة وممتدة تؤثر على الأمن المائي والغذائي، يقابلها على الجهة الأخرى كوارث طبيعية عنيفة مرتبطة بارتفاع مناسيب المياه وحرائق ضخمة تلتهم مساحات واسعة في أوروبا وفي أمريكا. يظل هذا الرصد في سياق القراءة المقارنة للمحتوى التي ثبتته وسائل الإعلام وشاشات التلفزة لمنصات التوقعات، ولا يؤخذ كحقائق علمية أو سياسية حتمية أو علوم للغيب، فكل الغيب عند الله سبحانه وتعالى. إذن الملخص السريع للمشترك أو للتوقعات المشتركة بين ليلى عبد اللطيف وبترا بدر في النقاط التالية: أولا في الذهب والفضة، حيث توقعت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر صعود الذهب، أي تقنية الذهب، أي حفظ الذهب. لابد من الناس اللجوء إلى الذهب وليس للدولار الأمريكي، حيث توقعت أن الدولار الأمريكي سيأخذ حالة من النكسة، من الانتكاسة القوية. أما عن الذهب فيصعد لنسبة كبيرة، وخاصة الفضة سيكون مكسبها أكثر من الذهب. أما عن التوقعات الاقتصادية والعالمية، حيث عن المواجهة الإيرانية توقعت تجدد الصراع بشكل مباشر بين إسرائيل وبين أمريكا وأيضا إيران. وأما عن الجانب في بريطانيا توقعت تدهور حرج في الحالة الصحية للملك تشارلز وتسليم السلطة للأمير ويليام للعرش. عن الأوبئة قد اشتركت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر في هذا التوقع من وصول الفيروس الخطير الذي يأتي عن طريق الخفافيش ويصيب الإنسان في الرئة ويتسبب في حالات كثيرة من الوفاة. أما عن الحالات المناخية فقد اشتركت ليلى عبد اللطيف وبترا بدر في بعض العواصف وبعض التسونامي الذي يضرب ولايات أمريكا ومنها ولاية ميامي. ومن كل هذه التوقعات المشتركة ما بين ليلى عبد اللطيف وبترا بدر في النصف الثاني من عام 2026. في النهاية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. شكرا لكم وإلى اللقاء.